تحياتي للجميع. احب اقدم اسفي واعتذاري لكل الناس اللي انا جرحت مشاعرهم، وكل الناس من حقها ترد لانه ناس تحب بلدها، وانا ما كنت قصدي الاساءة نهائيا. انا حبي لبلدي خلاني اروح للبصره واروح احضر للمباراة، وانا مستعد لاي شيء ممكن يرضي هاي الناس اللي انزعجت من علي السالم. مستعد اقدم للناس اي شيء يعجبهم واي شيء يريدون، انا حاضر. واقدم اسف واعتذاري للكابتن عدنان درجال لانه ثاني يوم هو طلع واعتذر للناس بسبب الخلل اللي صار. واشكر وزير الداخلية لانه تعنى للبصره وراح وقال ان شاء الله المباراة الثانية راح يكون تنظيمها احسن. انا لا كانت بنيتي اسقط واحد ولا اسقط، ممكن اني كنت متسرع مستعجل، شفت اخطاء بس كان المفروض ما انشر، مو وقتها. كنت مو عصبي، اكثر من العصبي، كنت منهار وما سيطرت على اعصابي. وكل انسان يغلط. انا حالي من حالكم، يعني صرت.